سيداتي سادتي، الآن سوف نقدم البرنامج الشهير، البرنامج الذي قدم كل الكفاءات، الذي نظرنا لكل الحالات، فرق هذا ماشي بين هذا. الذي فيه الحسد، فيه مهزلة وفيه شوهة. Excusez-moi. البرنامج الشهير لالا العروسة. دجاجة غسلات رجليها ونسات، دجاجة غسلات رجليها ونسات ما داز عليها. مرحبا بيك، الو. خويا كنتي لهيه، après واحد 15 دقيقة د الهضرة بيناتكم، د réunion بيناتكم، عاد قلتي لي نزار واحد دقيقه، قلت لك نعم، واش يمكن لك تعطي jeton؟ هذاك الشيء اللي كيبان لكم راه كيبان ليا. دابا نتوما ملي كتكونوا كتفرجوا في هذا البرنامج باش كتحسوا؟ واش كتحسوا بالتشويق ولا كتحسوا بالمهزله ولا كتحسوا بالشوهه ولا كتحسوا بشي حاجة اللي ما عمركم حسيتوا بها؟ انا ملي كنشوف هذا البرنامج زعما ما كنحسش بالشوهه، كنحس بالضحكه. وليت كنشوف الدار والفلوس ولات كدير في بنادم. كمل اخويا. علاش نعطي jeton؟ باش تقرر في بلاصتي وتجيني في الاخر وتقول لي واش يمكن لك تعطي jeton؟ ما غاديش نعطي jeton. علاش نعطي jeton؟ باش نحيدو princesse؟ وسير كنت تمرك، سير وسير كنت تمرك. هذا سبحان الله راه ما كيدخلش للخاطر. هذا اللي كيدوي عنده واحد الصوت ماضي، عنده واحد الصوت ماضي. راه نتوما غتكونوا كتحسوا بنفس الاحساس اللي حسيت به انا، عنده واحد الصوت ماضي. وداك الشيء اللي بان ليا من البرنامج انايا، داك الشيء علاش ما كيدخلش للقلب مسخوط. وسير كنت تمرك، سير ترودان. خصو يمرق، راه تيهضر وتيغوت. هضر معاك مرق، شوف اسمع، هضر معاك بصراحة. رضات الوالدين ما كاين فيها حتى حاجه، حتى شي مساله. رضات الله. عا كتحماقوا الصوت عند هذا، عا الحماق فيكم. قالت الصح، راه حماق وراه ماشي حماق، وراه تسطاو، راه تسطاو، راه تسطاو الناس، راه هبالو، راه هبالو. ماشي تسطاو الوالد. وتا جابك هنا الوالد، اش جابك هنا؟ من الضواح وصافي ندوخكم الشيطان. انا نقولها لك، واللي دار الجمهور هي اللي عندكم صافي. ما تعصبيش الوالدة، مالك؟ انا شوف ما كيحملش ينوض يدابز ولدي. شتي الدراري خصني الدراري انا ما دياليش. عادي، هادشي في اطار نقاش، نقاش عادي. انا كنتعصب. ماشي نقاش. لا لا، ماشي نقاش، والله ما نقاش زوين قسم. زعما بيني وبينكم الدراري غيكونوا زعما يا كيتفقوا معاهم انهم يديروا واحد شوية الروين على حساب ال tendance 100% ديال الدراري. ما تقولوش لي هادشي كينوض بالعاني، ضروري من الصداع. علاش؟ باش تجبد العين ديال المشاهد. راه هادشي اللي بان لي انايا من شحال هادي، فهمتيني؟ هاد السنوات الاخيرة عرفتهم انهم كيديروا هذيك الفوضى. علاش؟ باش يخليو بنادم يشوفوا هذيك الشوهه، هما راه عارفين باللي انها راه شوهه. لا ماشي زوين، هادشي ما كتضحك شي حاجيبه. لا غير الطريقه، الطريقة. والله يا ولادي الحباب، واش غتفهموا راسكم؟ ما تفهموش راسكم. هذاك مول المضادر ومرتو كانوا واش هما اللي كانوا ربحوا العام اللي فات وقيلا على ما اظن؟ لا هما اللي كانوا داروا الشوهه العام اللي فات. كانوا شوهوا، كانوا كيطلعوا ليا بزاف. كتلعبوا مع بعضكم وضحكوا ونشطانوا. اليوم قال اجي هنايا، قال ما نعرف شني، قال هذا لا نشوف الطريقة مع بعضياتنا نيشان اللي دار الجمهور. الواو تبعوا معايا مزيان، حاجيتكم على الواو، والواو كانوا كيتزينوا به النساء زمان. وشوهتونا الواو، وشوهتونا وكرفسونا وهبلتونا. دابا ولا موضة في شلا بلدان، كان فيه على الخضر واليوم ولا فيه حتى اللوان. وكي جيتك؟ مزيان. ساهل ولا ما ساهلش؟ ساهل. دابا بيني وبينكم في هذا البرنامج هذا علاش ما يدخلوش معاهم شي حاجة ديال الدين؟ حيت عارفين ما غتجبدش المشاهد، حيت حنايا المشاهد خاصها الشوهه، خاصو يضحك، ما على بالوش هو بلا لا العروسة، ما على بالوش شكون اللي غيربح شكون اللي غيدير العرس، خاصو يضحك، فهمتيني؟ هما هادشي اللي باغيين باش غيجيبوا المشاهدين باش بالشوهه، وانتم راكم عارفين الشوهه المغاربة، يعني الا شوهتي تشهرتي. نمشيو نشوفوا الصور ديال هذا الاسبوع كيفاش داز ونرجعوا. عجباتو ما عجباتوش كيبقى انا عجباتو ما عجباتو. ناري يا خويا، راه اقصرهم للارض اشرهم اخويا. هاد الصغيور هذا دار فيهم حاله. الشغل ديالو princesse ما نزيدش نعاود. اجي واحد اقول لي ولا انا خصني نمشي وكيت. ناري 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 ناري، حتى باقا ما تزوجات وما دخلت للدار وما دخلوش معاها الهم وما دخلوش معاها الدراري. حتى دايرة نهار تولد، ها زيد وليدي، ها زيد اللي خدا هادي. ترى عيشوريين كيكونوا هاد النوع هذا اخويا، حتى دوك الصغيورات اخويا كيكونوا. اول حاجة اللي تصدقوا. ناري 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 ناري. يا خويا، يا خويا، يا خويا. من هنا يبان لك اخويا، من هنا يبان لك العبر، من هنا يبان لك العربون، من هنا، من هنا اختي بارك اخويا. ما نزيدش معاك نهار واحد. شي كاع اللي تشوفها خرجت هاد الوجه هذا، بعد مني، انا نعطي لك نصيحة. شي كاع الدريه اللي ما كتبقاش انثى، شي ملي كتعصب خاصها تبقى انثى، كتبان لك انثى. هادي راه تعصبات اخويا ناري. صافي سينما سينما، ايوا صافي. قلت لك تبعها من امي انايا. هادي تا هي خويا باينة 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 اخويا، سيماهم على وجوههم، باينة تا هي قبيحة باينة. انا هادشي اللي ما جاش ليا في هاد لاله العروسة صاحبي، راه كيديروا لهم شي مسابقات صاحبي، راه كيجيبوا لهم الضحك في ريوسهم وكيضحكوا علينا حتى هنايا. شي بحال هاد المسابقات هادو راه ما عنديش معاهم انايا. حتى شوف عطيهم ثقافة عامة، فهمتيني؟ بقى تسولهم الحجيات واش هي ملي غتزوج غتبغي توكل الدراري وتصير عليهم وتطيب وتصبر لهم وتبدا تقول لهم الحجية. الحا بتلحى، واش نصبنوا الحوايج ولا نديروا الشوهه؟ بحال هكا خاصها تولي تدوي مع ولادها ملي غتولي. لا، عطيهم واحد شوية المواضيع اللي زوينين، فهمتيني؟ ثقافة عامة، بنادم يشوفوا واش قاري، عنده مع اللغات، فهمتيني؟ نديرو حنا ما قاريش كيعرف يطيب مزيان، فهمتيني؟ تدخليه شي بيت فيه الدراري الصغار تشوفوه كي غتفاعل معاهم مع الدراري الصغار. الراجل تا هو كذلك ديو الخدمة فيها تماره، فهمتيني؟ ما تعطيوش الفلوس، خاصو يمشي يجبد الفلوس براسو بالذكاء ديالو. هذا هو لاله العروسة. هادشي خاصكم تسميوه لاله العروسة ولا لاله العريس، ولا ديروا البرنامج سميتو عريس او عروسه، احسن من لاله العروسة، حيت الدقة كياكلوها الراجل. الله يهديك، تعرفوا علاش حتى هادو باقيين مضاربين الدراري. ما تبقاوش تلوحوا ليا بحال هاد الفيديوهات، الله يرحم ليكم الوالدين. نتوما خليتونا في المضاربة، حنا قلتوا لينا غنشطوك غنضحكوك، راه ولينا حنايا في المضاربة، بقينا في شي حاجة اخرى كاع. عنده الصح هو اللي راجل، حيت شكون كان راجل راه كاع ما يجيب مرتو اخويا لهاد البرنامج يشوف اكثر من 40 مليون مشاهد. تا زيد راه ليلتنا ليلة، كنت تجي تشوف هذوك اللي في اللايفات مازال هادو راه فيهم الضوء. كمل خالتي، راه ما يمكنش راجل يبقى يتعاطى مع المراة بصح في حياتي. خالتي راه ما يمكنش الراجل يتعاطى مع المراة. انت علاش كتقول لي بحال هكاك؟ تخرج فيه direct. انت هو ملي تتعاطى مع مرتك ودوى مع مرتك خرج فيه direct، علاش غتبقى تدوي معاه بحال هكا؟ حتى وليتي كتعاطى معاه دابا. شوف عدل داكشي اللي كترتاح فيه وعدل اللي بغيتي. بغاو ياكلوا والو، ما بغاوش صافي. انا ناكل. دابا راه خاصكم تعرفوا راه واحد الحاجة اللي زوينة في تحية لطنجاوه، هضرتهم زوينة. شي واخا يغضب كيبان لك هضرته حنينه، شي يكون جاعر جاعر تبان لك الهضرة ديالو زوينة وحنينه. اجي وتشوفوا معانا، اجي تشوفوا اخويا ولد كازا لا مشى تجعر، القرجوطه كتزاد في ال volume، الصوت كيتنفخ، كتبدا تسمع لانفابي لانفابي لانفابي. اخويا كلها ما ترجعش عليا. خالتو ما وقع والو، يحيد ولا خالتو لا ما وقع والو، خالتو حيد الله يرحم جدك. ناري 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 ناري، تدي جراتها ترى خطفاتها اخويا. وتا يا خويا الاخرى كبار يا خويا، تا هي وحشة، تا هي الاخرى صغيرة مسكينه. ما تغادينيش، ما تغادينيش، ما تغادينيش، ما تصورش عليا، ما تصورش عليا، عندك لينا يا ادم كيفاش. ناري اش بيني وبينكم هذا برنامج دابا؟ واش هذا برنامج؟ هذا برنامج كنعيشوه. ليهم ياسين واش كاين وجابوه تصاوبوا بالبيض وسميتو بحال اللي كتصاوب في الدار. انا من الكوزينة. دابا عاد فهمت. دابا لاله العروسة هما راه مجوجين مجوجين مجوجين، ساكنين في دار بوحدهم. دابا عاد فهمت. كتقول لي بحال كتصاوبوا في الدار، ولا ما كانوش مجوجين اش كانوا كيديروا في الدار؟ يعني مجوجين هما يا وكيجيو باش يربحوا الدار ويربحوا الفلوس باش يديروا العرس ياكم. عافاك وانا في الكوزينة انا اش كاين صاحبي؟ راه عندي ولا الا بقى الطريقة باش كتهضر وكتشوف في عباد زعما باش تستفزو. كتقول لراجلها نوض. يدير ليهم المايونيز، واخا عارفين ان ال couple طنجة اللي مسؤولين على المطبخ. صوبوا la sauce. لا صوبوا. عجيبة، تسمحي لي، عطات ال jeton ونصيب المايونيز. شفت معاه والله الا. هضر مع راجل، مع راجل. مساميم اخويا الصراحة، شي انا من هادشي اللي شفتو دابا يا مساميم، هذوك الجوج اخويا مساميم يا خويا، كيكويو وكيبخو. هضر مع راجل، شكون راجل؟ شكون راجل؟ هضر مع راجل. لا ما نسمحش لك، هادي كلمة خايبة. شي دابا انت كنا كنتي صحيح وكنتي عندك شي فورمه، نقولوا هاد الكلمة كتقولها بداعي الغرور وبداعي القوة، وانت صاحبي راه صغيور انت يا صاحبي، ما تقولش كنا كان راجل عاد ندويو مع الراجل، عيب حشومه صاحبي. اعدى حاجة عندي انا هو ما تقدرش الراجل. شي انا من هذاك النوع اللي كيكون غادي وكيكون غادي دري ودريه، والله العظيم وحق الله العظيم كيكونوا دايزين قدامي ما كنشوفش في الدريه، واخا تكون ايه من الجمال، واخا تكون ما لابساش، تكون هي مشوهة، ولكن على داك الراجل انا كنحترمها صافي، كنضرب اليوم من بعيد راجل ودريه، كنحسن راسي وكنمشي. الشيطان كيبدا عليا دور دور، والو ما ندورش، تقديرا واحتراما للرجال. ما هضره ما والو كتقول هادي يا بويدرا. قسم بالله. هو هو لا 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 هو. ما جلس نوبتي هاك. شوف حياتي، شوف عدل داكشي اللي كترتاح فيه. شوف انا كنت داكشي اللي بغيت انا، حط فلوس لا ناكلها ناكلها، ما ترجعش عليا. شو كيبقاو فيا المهمات مساكن. شوف مساكن كي وانتوما اش جابكم هنا، نتوما اش جايين كديروا هنا، نتوما بقاو في الدار صليو لكم ركيعات وقراو لكم شوية القران واستغفروا الله. علاش جايين مع وليداتكم؟ راه غادي يشوهوكم. حنا ما وقع والو، البارح ملي كنا جالسين هنا هذا 100% قسما بالله انا نعطيكم خدمته نيشان، قسما بالله ما عارف عليه شي حاجة. هذا من اللي دارها، شوف من اللي دارها، بلاتي نرجع للور باش تشوفوني. من اللي دارها هذا خدام في شي جمعية 100%، ولا خدام في شي دار الشباب هذيك ديال لا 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 شامل اللي اي واحد يبان، اي واحد الدراري يبان لكم دار ديك اللقطة ديال عارفوا خدام في شي جمعية، ولا عارفوا خدام مع شي groupe، ولا عارفوا خدام في دار الشباب، ولا في شي مخيم. هذه هي خدمتهم كاع اللي كيديرها. سالينا سالينا. عجيبة قالت لينا هاد الانسة هادي اش قلت لكم؟ قالت لينا هما اللي كيدويو بحال هكا، والله حتى هما اللي كيدويو بحال هكا. قالت لينا حجيبة، قالت لينا هذه هي هضرتهم بحال هكا، لا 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 لا. السيدة سميتها ايمان ومركبه راسها برنسيسه، قالت لينا ايمان وبشلل فيها فمك وخلص عرفتي لا غادي يهضر ما يخاطروش حتى واحد، سيرو ما يعاود. مول الدار انا هضر، مول الدار ممكن الله يسهل عليه، حنا ما شغلناش في داك الشيء. كيفاش مول الدار؟ انا كاين مول الدار وكاين والله اخويا هذا البرنامج على حشوريه الدراري، والله اخويا ما فاهم فيه حاجة بالله. وانا جاني شوهه ومن شحال هادي ما كنتفرجش فيه، وحتى الرباط ما كنشوفهاش، وحتى دوزان ما كنقدرهاش. علاش؟ حيت عارفهم اذاعات ديال تكلاخ. تفو على دير تفو تفو، حتى حاجة ما غيزيدوها لك. حاجة واحدة اللي كانوا كيديروها دوزان زوينة هما الرسوم. كنتي كتفرج في الرسوم زوينين مع ديك السم اللي كتجي للمدرسة، اما دابا ما بقاو والو، حتى من الرسوم ولاو مدرحين. تعيط لها ايمان تكلم ليك، تعيط لها شي واحد اخر برنسيسه تكلم ليه، ياك؟ انا كنتكلم على الهزان ديال الدين والهضره بزاف، سالات القصة. هادشي ما ناضش على ايمان ولا برنسيسه، هادشي ناض على الهزان الهضرة بقى كيغوت عليها. هادشي déjà مشات كتهضر مع مراتو على حسب مايونيز، هو انا قاصد داك هادشي كامل على المايونيز. تم ضاربه ما عرفت فيها نص ساعة ولا ما عرفت 45 دقيقة على قبل المايونيز. ويلي الدراري، ويلي الدراري، ترجلوا معنا الا كانت فيكم واحد شوية الرجولة. اما الرجولة راه ما كايناش ازيد. ملي وصلتوا لهنايا وشافوكم 44 ولا 45 مليون مغربي، الرجولة ما بقاتش. ها كمل، ها كمل. قالوا ما خصهمش، قلنا نعملوا لهم شوية في الكاس. ها انت راه باقيين مضاربين. المهم قالت لي الحجيبه البارح هاد السيدة بقاو يعيطوا عليها، الا عيطتوا على ايمان تكلم، عيطتوا عليها برنسيسه، الناس كيعيطوا على برنسيسه تكلم ليهم. ضربوا لي على ايدي، ضربوا لي على ايدي الدراري، ضربوا لي على ايدي. شوفوا. الحركات ديال ايدي غتقولوا هذا مقود شي، غتعترفوا بيا، غتقولوا واعر. ضربوا لي على ايدي. كتهضر مع الناس ديال الداخلة، جات سولاتنا كاملين واش غدير مايونيز، هي كديرها بطريقتها، انا ما كناكلش ديك مايونيز بخير. اللقطة ديال الاغاني، امي يا امي يا روضة السلامي. عليا ما دار الشباب. هذيك اللي كنمشيو لدار الشباب كنا كنطلعوها. هذا ما تضحك، راه غنعوج لامك زلقوم، كتهضر مع هذا انت ديال امك. كنا كناكلو السفوف. عارفين المراهقة، كنا كناكلو السفوف. كاينه ال séance مع 6، كنمشيو حنايا، وكانت ديك الساعة الشتيوه والظلمة كطيح والشراجم مسدودين، وكتدخلوا عندنا واحد ولد الدرب، كنمشيو كيدخلنا كيقول لنا عينيكم حمرين. كنا خدامين. كيقول لنا السودور، الخدمة ديالكم سودور، مع كاع اللي سودور عيني كنقولوا ليه دخلوا. اوف يا خويا مع السخونيه، وكيبانوا لينا كينوضوا حتى كضحك، مشي الضحك كيبان لك امي يا امي، وبنادم Excusez-moi بعقلو. كاين اللي كيمشي لهاديك دار الشباب، غير باش نكونوا واضحين، اللي كيمشي لدار الشباب كتلقاه عنده واحد النقص، ماشي حنايا، حنا كنا كنمشيو كنطلعوه، واحدين اخرين كيمشيو، لا هادوك اللي كتلقاهم كبار وفي الجمعيات ديال دار الشباب، حيدوا لي الرئيس ولا كتلقى شي وحدين كيجيو ينخرطوا، هادوك جايين على قبل البنات، كتلقاهم جايين على قبل البنات باش يتلوطوا وباش عرفتي علاش؟ ما يقدرش يوقف على دريه ما كيعرفهاش، ما عندوش الشخصية، خاصو يبقى مع وحده يعاشرها بحال ال style ديال المدرسة، ويبقاو يتعرفوا، تصيفط لها message جبتيني، تقدر تقول لي لا، تقدر تقول لي هو وزهرو كمل. كنعرفها ما كناكلهاش، فهمتيني؟ كنعيط عليها واش غدير غير ديك مايونيز بخيزو ولا غديرهم بجوج؟ ايمان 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 ايمان. او حنا ما عندناش كاع هاد الكرامة الدور، عندنا شتاتو كتسماك عليه، كتسماك عليه. هضر معانا عاود شي ايمان كثر من جوج مرات. راه الناس راه كلشي ناري يا خويا، ناري يا خويا، حرايميه حرايميه، انتيا حرايميه. انا نقول لك انتيا كطيري من المقلع، نحلف عليها ونسيني عليها. عتمن بتمن حتما اكمل ريكوردي. المهم الحمد لله ملي جات هضرات قلت لها ايمان واش غدير جوج ديال المايونيز؟ قالت لي لا، قالت لك لا، قلت لها انا ما بغيتش بخيزو، قالت لك غنديرو بخيزو. ما تهضريش سالي برنسيسه، انت سالي، فهمت؟ كل واحد كيبين كتضحك عليهم مثل العرب، كتضحك عليهم. حريميه يا خويا، حريميه. واش هاد البرنامج فيه هاد الربعه؟ هما هادو هما اللي سيناو على ال contrat ديال الشواء، هاد الربعه هما اللي سيناو. أريد أن أتزوج. قالوا حنايا لا غنتخاربقوا مع بعضياتنا، الله يسهل على الجميع. ولكن اخويا راه هكا ما جاتش اصاحبي، ما جاتش الدراري على المستوى ديالو ولا كيفاش مربي شادني. لا كنهضروا، شوف خالتو ما وقع والو، ما وقع والو، لا خالتو لا وقع والو، خالتو الله يرحم جدك ما تأذينيش. ناري ناري، ما تأذينيشي، ما تأذينيشي، ما تأذينيشي. قلت لكم الهضرة ديالهم زوينة حلوة. تحية لطنجه واوترابان. ما تأذينيش، ما تأذينيش، ما تأذينيش، ما تأذينيش، ما تأذينيش. عيقلنا. هيا هانتوما بديتو كتعجبوني الدراري، قسما بالله ما كنشوف هاد الفيديوهات كنمونطيهم كتبان لي ال situation، ولكن باش ما نكذبش عليكم ولا شي حاجة، ولكن ما كندخلش نشوفو كنمونطيه باق، كنبغي نشوفو انا هنا. علاش كنبغي نعيش هذيك اللقطة اللي كتعيشها انت ملي كتفرج في الفيديو، حيت انا كيعجبني الضحك، كيعجبني الضحك. وغنكرفسكم، جايين شي قصاص غنسطيكم، غنطلع على الهرم ديال اليوتيوب. عقلوا عليا مزيان، عقلوا على هاد الوجه. دابا راك معايا الهضرة، ما تدخلش معايا في الشكاك، ما كنبدا معاكم عادي وكنضحك. علاش؟ كتعجبني العفوية، انا ما كيعجبنيش كثرة التمثيل. كمل. واش حنايا انا وعماد عندنا الحب لا العروسة او لا لا؟ غنشوفوا واش هو هادو قبل ما يمشيو يشاركوا واعر او لا لا. الخوت سميتي داك الدري اللي معاه عماد، جيتو مع بعضياتكم يا عماد، انت صغيور وهي صغيوره، مزيان ملي خديتها قصيرة والتطويل. علاش تحكم l'appel؟ اصغر عرسان يشاركوا في لاله العروسة هما هادو عماد وبرنسيسه، وغادي وقالوا لي بغينا نعرفوا شنو ندوز، واش ندوزو، واش نتقصاو في الاول او لا ال finale. ها الكاس يوريكم، ها الكاس، الكاس غادي هذا ساحر زعما. كيطلعوا لي الفيديوهات ديال هذا، عنده واحد الراسطه. حسن، واش حسن ولا الفيديو ما كاملش؟ هذا علام تا هو، هذا. هذا ما كايناش الخفة اخويا في هذاك الشيء، ولا يفلح الساحر. عنده الراس باقي عنده باطمه، والله يا خويا باطمه باقي هو. دقيقة شد بركة سيده نوريهم شنو هنايا. تا هو طنجاوي. هيدا هيدا يا الوليد، هيدا هيدا يا الحبيب، هيدا. عندنا رقم واحد. واش تقصوا؟ واش نتوما تقصوا في الاول؟ سخونة راه حاجة باينة، وانت راك عارف راه فريش من الناس مصنوعين. بسم الله الرحمن الرحيم. خويا انا راه كيدخلني الشك هنايا خويا، انا راه عالم. كسخونه يا تقصوا في الاول او لا نتوما تكونوا الثالثين، ها هي، او لا الخامسين، او لا السابعين، او لا جوج، او لا ستة، او لا الفائزين. كضحك عجيب الفائزين. الفائزين هي الفائزين 129. دابا شوف غادي نخلطوا ديك هذه وتوز ورقة واحدة وما توريهاش للمتابعين، شوفوا غير نتوما وياهم، وداك الشيء اللي طلع لكم هنايا هو اللي غادي يصدق. طلع غتقصى في الاول، راه كتقصى في الاول ولا تمشيو. شوف طلع في الثاني غتمشيو للثانيه، طلع ال finale نتوما اللي غديوها، اللي طلع لكم تما غادي تزاد. شنو كيبان لك بريزيتا؟ انا نخلط ياك باش ديتك القلعة. ها انتم الخوت، ها غادي نخلط. علاش كنقول لكم انا كيعجبني الفيديوهات نشوفهم هكا مباشرة معاكم، partager معاكم بحال، حيت عارفك انت كتشوفوا بحال اللي كنشوفوا انايا. الا كانت عندك العقلية ديالي انايا انه كيبان لك كلشي ضحك، ضحكه كيوليو ضحكه عندك، فهمتيني؟ حيت كتشوف مسكين بنادم ما قادرش على الحياة، راه قبح الله الفقر اخويا، فهمتيني؟ ولكن كاين اللي ما عندوش وكاين اللي نفسه هنا. انا كيعجبوني الرجال اللي شوية فهمتيني والو، والله ما عندوش درهم، والله اخويا ما يقول لك عطيني ولا وكلني ولا شربني، نفسه سبحان الله. الله عز وجل خلق سبحان الله النفوس مختلفة، كاين اللي دار راسو على جوج ريال، وكاين اللي تحط ليه مليار يقول لك اخويا بعد مني ما باغياش، باغي راحة البال هو. رجع ننزل. هانتوما الخوت. هانتوما الخوت. سيك كيفاش كيديروا فيهم، سيك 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 كيفاش كيديروا فيه، سيك باقيين صغار مساكن. صافي يلا شوف تغمطوا عينكم، غمطوا عينكم، غمط عينك ايمن. غمط. صافي خشيت ديك البرنسيسه اللي طلعت لك تما، هز الورقة. لا هكا هكا، ها خشي يدك، هز الورقة. يلا هزي الورقة، واش غتهزي لينا ياقو؟ هزي ورقة. صافي عينك الا قرا هزينا. شنو طلع؟ يربحوا الديوة. نوليو المتعرجين. لا لا، قال اقضوا حوائجكم بالكتمان. بالكتمان. ايوا اختي علاش دايرة هاد الفيديو اختي؟ وعلاش اختي هو بارك كيهزلك في هداك الشيء ديال التقماريت، ومن الصباح وانت مريحه، ومن الصباح باش تشوفي ليا ورقة وفي الاخر تقول لنا وقدوا حوائجكم بالكتمان. راه اختي كون كنتي باغا تقضي الحوائج ديالك بالكتمان راه ما خاصكش تمشي لاله العروسة، وما خاصوش يعرفك 45 مليون واحد انك تزوجتي، راه ما خاصكش ديريها اصلا. انت اللي انت كتشوف وقدوا حوائجكم بالكتمان، انا ما خاصكش تمشي لاله العروسة، راك مشوهتي اصلا 45 مليون واحد جابك، راه مابقاوتوش في الكتمان. عرفنا راجلك عماد، وعرفناك انت سميتك برينسيسه، وعرفنا امك، وعرفناك فين ساكنة، وشحال عندك من عام، وشحال عندو من عام. دابا راه بهذا الشيء يقدروا يسحروا لك، الله ينجيك وصافي. شوف برينسيسه، شوف كنوعدك وقدام هاد المتابعين هادو بلي داكشي اللي طلع في الورقة هو اللي يصدق. المهم طلعت لك الاولى، انت الاولى، الثانية، الثانية، ولكن الفرحة ديالك باينة كاينه الخير. الخواتم وأقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا يعلم ما في الأرض وما في السماء إلا الله. هذه شدوها الدراري كتبوها باش ما عمركم شي واحد يزرب عليكم بهذا الشيء تشوفوه. ولا يعلم الغيب في الأرض ولا في السماء إلا الله. شدتها بحالك بلا ما تفسرها، بلا ما تنطقها مزيانه، نطق هاد الكلمات: الغيب، السماء، الأرض، الله، بوحدو، حتى واحد ما كيخر الدراري. الله يثبتنا على الشهادة. جات البكي واقيلا. لا شوف اكون هاني، داك الشيء اللي طلع في الورقة هو اللي غادي يصدق ان شاء الله. انا ماشي لا صافي انا كنهضر معاك بصح، داك الشيء اللي طلع في الورقة واقيلا خسروا، واقيلا لقات راسها خسرات، داك الشيء علاش كتبكي وحشمات تقولها. الخوت برينسيسا فرحت هذه البكيه. لا لا اخويا، لا لا اخويا، ما كتبانش ليا فرحه، الدموع ديال الفرحة باينين ديال الفرحة. اذا ولا ما كتبكيش، كدابه، ها كتمثل. واعرة، راه واعرة هذه، راه قلت لكم انا من النهار الاول، قلت لكم هذه راه واعرة، راه خطيرة، راه حريميه، فهمتيني، راه كطير، تقدر تلعب علينا حنا كاملين 45 مليون تقلبنا على راسنا ما على بالاش. اذا كاينه نتيجة كبيرة في لاله العروسة الخوت، نتيجة كبيرة في لاله العروسة الخوت. استناو شي عزيزه قالت لي عطيها خوت. برينسيسات تشارك في لاله العروسة، اصغر عرشان غادي يسالكوا في لاله العروسة، وغادا تكون نتيجة ومرقبه راسها برينسيسه. وبدا هذا مالو مع هذا، ياك ما طايح فيها واقيلا. هادشي اللي بان ليا كيقول لك ما بين العداوة محبة، بحال والو عجباتو. قالت لينا ايمان وشلل فيها فمك. donc مني واحد. اش قلت لكم الدراري، اش قلت لكم، اقصرهم اشرهم ولا لا؟ صافي نورا، كل واحد كيبين على المستوى ديالو، كل واحد كيفاش مربي. تشاد لي اش قال، عرفتي هذيك ولا عطاها الله الطول وعطاها الصحة وعطاها المال. قصيوه نخدم ماشي قصيوه صغير. يا لهويتي يا خرابي، لا ما يهضر قد السما. ترى ولاو كيديروا لها الريلات الدراري، هادي راه ولات صاحبي بحال فاندام، ولات بحال هتلر، ولات فهمتيني، هادي راه الريلات هادي صافي. من الاول كيديروا لها الاغاني وكتمشى بحال هكا، صافي راه كملات. اقسم برب الكعبة انه حرام وان هذا فساد العالم. صافي شفناك انت شفتيها وتضاربتي معاها وهنيتيها، صافي شناك صافي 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 بركة. ممثلي مدينة طنجه وممثلي مدينة تارودانت، وقع شي خلاف او شي نقاش. وشوف الخلافات والنقاشات هي راه عادية في اي دار كتكون، وانتم بحال في الدار بحال. سبحان الله العلي العظيم. الدراري باش نجيكم بصراحة، هاد السيدة هادي، هاد الممثلة القديره الجميلة، انا كتعجبني سبحان الله من صغري. سبحان الله عندها واحد الزين بلدي، عندها واحد الزين طبيعي. دابا راه كبيرة، هادي راه كبيرة، كنقول عليها انا باقي صغير، لما انا في الثلاثينات. هاد السيدة هادي الله يعمرها دار، سبحان الله مقبولة في وجهها، مقبولة مقبولة، وفهمتيني، وعندها واحد الزين اللي كيعجبني انا، عندها واحد الزين، هذاك الزين العادي، كدير شوية الميك اب شوية اللعيبات صافي كتبان لك نورات. دابا راه كاين الميك اب فهمتيني، كبرات، ولكن كندوي لكم على شحال هادي، باقا زينة باقا زينة خوت يعني عادية. ولكن عماد ما عجبنيش، عماد ما عجبنيش، ما معايا راسك. لا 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 ما يمكنش، ما يمكنش، لا ما يمكنش، ما عجبنيش اللي كديرو. ما خصهاش تتجاوز حدود اللياقة وحدود الادب. فغادي غير نقول لكم ها هو سامة اخويا، سامة سامة اخويا، سامة باين من الطيارة اخويا. تا هو داك النوع اللي كيكون في الدرب وكيكون صاحبو دار طونوبيل ولا خدم شي خدمة زوينة ما كيحملوش، كيقول فيها مابقاش يدوي معاه، مابقاش يقول ليه السلام. تا هو داك النوع. خبر وعاد غنعطيكم الكلمة. لجنة التحكيم كتقول لكم الا تعاود هذا المشكل مرة اخرى من بين اي واحد فيكم غيتنقصوا له النقاط، donc ردوا بالكم. انا بعدا مول الدار وما جايب يا صاحبي. انت الفوضى اللي في الدار ديالك 100%. فاش مشيت هادشي راه كيخيبوا بها البرنامج، البرنامج كيخيبوا اصلا، البرنامج خيب بهذيك الشوهه وكتزيدوا تخيبوا بهادشي، فهمتيني، كتزيدوا تخيب. اللي حاجة زوينة اللي في هذا البرنامج هو داك المغني اللي كتجيبوه، حتى حاجة ما كاينه اخرى والله العظيم. جيب النعناع 100%. بغيت نرسم الفيل، بغيت ترسم الفيل. واش هذا فيلو؟ لا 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 no no. عرفتي فين ما كيشبهني هذا الدراري؟ عرفتو شفيق، شفيق اللي في سبونج بوب، عنده داك النيف طويل وعنده بحالو سبحان الله. شو نتفكروا شيء هذا عنده الرجلين، الاخر اخطبوط. تبارك الله عليك. صراحة شوف راه لا ما كيتفضلوش قدامك زعما، ما تخافش، كلشي صلى على النبي. وانت كنتي كتضحك على شي واحد راسم فرخ، ياك؟ انت شنو راسم؟ راسم. حتى هذيك الممثلة راه مراة، راه مراة. الان تطلع تسلم نفسك الى اقرب قسم. علاش كنقول لكم الدراري خذوا الزينه؟ ديما كنقول لكم في التيك توك خذوا الزينة الدراري، خذوا الزين. علاش ملي كتكبر كتضرب هذيك 40 عام 45 عام كتبقى زينة وكتلوح لك وليدات زوينين. تاخذ شي وحده بحال برينسيسا بيكين ومسكينه، فهمتيني؟ ما عندنا ما الاولاد غيخرجوا حاقدين عليك، اكثرية حتى كنتي طويل بحال عماد لا خرجوا لامهم غيحقدوا عليك، غيخرجوا قصيورين، ولا خرجوا المهموم الاخر حتى هو يخرجوا ولادو كرابات. هذيك خايبة. علاش بنادم يكون ضاحك ضاحك ويبغي الخير للاخر؟ شي انا من عندي انا الله يسهل عليكم، شي مادام شوهتو بحال هكا الله يسهل عليكم. شي مني انا شخصيا نكون درت هاد الشوهه خاصني ندير العرس وندي الدار، حيت ما خصوش يكون ورايا شي حاجة اللي تافهة. انا دخلت للتفاهه والله ما ندير منها، انا ما كنتش غندير منها. مشوه وملوه ومهوه والناس كلهم ضحكوا عليا وفي الاخر ما خرج بوالو. عيب الدراري، على الاقل ديال الدار. الله يسهل عليكم جميعا من عندي انا، كلكم دراري زوينين وطيبين، ولكن قبح الله الفقر. حوته كطير. ما عرفتوش شنو هو هذا اصلا. تبارك الله عليكم. الشاه مرا على حقها وطريق. على اين غتفضلوا؟ صمت الغابة. واخا لا انت عجبتيني. دليا حوايجي هما عيني، عندي واحد ال système كنغسل به حوايجي، الا خسر لي هاد الكوبل حوايج. علاش اخويا لوفيس ولا شنو؟ دوتشي غابانا، ارماني، اش ضارب اخويا؟ لا مارتينا، اش ضارب اخويا في الحوايج باش نعرفوا؟ راك كنتي ضارب اخويا الثمن وشاري الفلوس، شاري الحوايج بالفلوس، عذرا شاري الحوايج بالفلوس. مرحبا تقول هاد الهضرة اخويا جاش معاك من عندي انايا. علاش؟ Por ejemplo مثلا هذا اوساسونا كنتي شاري بالثمن غتقول لهم لا شاري بالثمن اخويا، هذا شوية هوك شوية هوك، هذا انا شاري بالثمن، الثمن شاريه كنلوحو في الماكينة، ملي كيخرج مكمش كامل تا كنلبسو كيتجبد. وما كنقولوش هاد الهضرة هادي، وياك تباهى بشي حاجة وانت ما لابسهاش، وياك تقول شي حاجة وهي ما عندكش. من تواضع لله رفعه. Tranquilo tranquilo tranquilo. اللهم القابي هاد اللومه الجمال بعد. شو الحوايج اصاحبي؟ شو اصاحبي؟ راه كاينين شي هاد الحوايج هادو، راه كاينين اللي فيهم اللي دايرين الثمن، ولكن اللي دايرين الثمن شنو هما؟ شنو هما اللي دايرين الثمن؟ ارماني، لوفيس، دوتشي غابانا، فهمتيني؟ لا مارتينا، بالاخص هادشي ديال ال classe لا مارتينا. نقولوا لك ضارب pièce، حنا الاولاد pièce ما تلعبش بينا صاحبي، راه لو هذيك اللي ضاربه هذيك راه سموحات هذيك اخويا غتكون 100% ايكيا ولا وايكيكي، وهذاك الشيء اللي كيبدا بالكي كي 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 كي، ماشي حاجة اللي الفوق ما صعيبة. ايكم البيضة السوق فحاج علبان. كرطي كرطي كرطي. اول صوره خديتوها بجوج فين كانت؟ واقيلا في مدينة اكادير. فين؟ مدينة اكادير. الدريات راه ما كينساوش، راه ما كينساوش الدريات، ديروها ببالكم الدراري هادي، ديروها ببالكم. اي حاجة دوزها مع شي دريه عذرا، اي حاجة دوزها مع شي دريه دير لها ال tempo. علاش؟ غتنسى خويا عيد ميلاد ولا غتنسى شي حاجة غتشوه معاك، غتقول لك ما كتبغينيش. الدريات راه مسطيات اصاحبي، راه شوف راه من هنا خارجين، راه ما والله العظيم شي الدريه تكون معصبة تكون كما كانت. شنو هو اللي كياكل الدريه؟ الدراري كتاكل الكلمة الزوينة. شي اللي كنتي مجوج بها ولا كنتي صاحبها، خذ من عندي هاد النصيحة بلاتي نرجع معاك اللور. عذرا، الدريه كما تكون وزيره رئيسه اللي كانت، كلمة زوينة كتذوبها. الدريه كتبقى دريه وكما كانت، واخا تكون ذكريه، شي دوك الدريات الذكريات وتجي لعند تقول لها شحال زوينة، كترجع دريه. هي راه كانت ذكريه. تمنى صح. نتوما مالكم الدراري يا صاحبي؟ تا كوكا ما بقاش اللي غنشربو منها صاحبي. سمعتوني الدراري؟ الدريه كتبقى دريه ديما، الكلمة الزوينة. بالنسبة للوالدين تا هما من عندي نصيحة، الكلمة الزوينة. عمرك تدور وتنهصر فمك ولا تنهصر شو، ديما كلمة زوينة. زيانيتي، بياضيتي، تبارك الله، صحيتي. هذاك الشيء كيرفع لهم من المعنويات، كتولي تحبك، كتولي تموت عليك. هذاك الشيء اللي كنقول لكم الدراري انايا، كلمة زوينه، قال لك الفم اللي يقول تفو حاشاكم يقول مح. دي معاك هادي، كمل. مدينة أكادير، نشوفوا الجواب ديال الزوج ديالك. أول صورة خديتوها بجوج انت ونورا فين كانت؟ كانت في الطوموبيل. ناري ناري، هي قالت اكادير وهو قال طوموبيل. ناري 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 ناري. تشوف كيفاش دارت فيه يا صاحبي، وتشوف كيفاش دارت فيه. عودتي يا مسيميم، دبرتي عليها. غنقتلك غنقتلو. فين بلاصة؟ ناري ناري. الطوموبيل. في الطوموبيل. ناري في الطوموبيل. حسيت بك اخويا، حسيت بك. شي الدري درويش الله يعمرها دار، حسيت بيه بحالو بحال جميع الدراري. نسى كتفكرها فين راه كنتو عارفين فين عطى القبلة الاولى. شي الدري سوري فين عطى القبلة الاولى، فهمتيني؟ فين ال cadeau اللي عطيتيه الاول، فين الفلوس اللي سلفتيه، فين التعبئه اللي صيفطتي ليه، فين ال restaurant اللي ديتي كلا فيها. ما عمرو ينسى هادشي الدري. اي حاجة فيها ال commerce الدري ما تنساش. ولكن تقول لها فين اول تصويره كتجي شي حاجة تافهة. انا قلقان على التصويره، كون كنت انا غنقلق على التصويره لي عندي هنا، التصويره البخوشه عندي هنا كتبخشها ملي تشوف راسك نسيتي. عندي هنا التصويره ما نحتاجش انا نقل على التصويره. قلت لكم فم اللي يقول تشوف يقول ما. والجواب خطا للاسف. داير الضحك في راسك. ناري شكون اللي خرج لي؟ ناري كحلها، ناري قودها، ناري ناري شكون خرج لي؟ تا هو خرجو، تا واش هذا خرجو كحلوها عاوتاني. كمل اخويا. وانت مالك اي، وانت مالك اي. انت مالك اي. ناري يا خويا الحلاح. شي هاد النوع هذا ضروري يكون عندك شي صديق بحال هذا، ماشي صديق مقرب، صديق مبعد. الو شينوي، واحد الوحدة راه بغات تزرب عليا، هذا خليها للدريات، خليها المطايفات مع الدريات، كيخافوا منهم الدريات، كيخافوا منهم، عندهم واحد اللسان وكيذبح وكيجرح، عندهم واحد اللسان وماضي وماضي، عندهم واحد اللسان بزاف. هاد النوع هذا اللي كتشوفوه نتوما واعر مع الدريات، مع الدريات، حيت انت كتجيك كتكون راجل ما كتجيكش تقد تناقر مع دريه ولا شي وحده تطفل عليك ولا تقول لك شي كلمة، عيط لها على بحال هذا. عرفتي مرة تهربت ولا تقول لك خويا اسمح لي، لسانهم ماضي. وانت راه يوم البعث قرب، وانت واش تقول مولاك، وانت اش غتقول ربي، وانت ديك الطوبه اللي فيك ما بغات تهداي، وانت كي غدير. بقات الجوع جاي ياكل ولا جاي يربح المسابقة. تا خويا شي الوجوه تكون دايرة الضفران. ناري قودوها، ناري خادو سخط المغاربة. شي وياك تكون داخل شي برنامج وما يحملوكش المغاربة، لا ما يحملوكش المغاربة قوتها. شي ديما كون مع المغاربة كيما بحالي، عفوي، جيهم عفوي، ما تبقاش تصنع عليهم، جيهم direct. عزيز عليهم هما اللي كيجيهم direct، يديروك فوق راسك، ما تعداش تتلاصص عليهم، فهمتيني؟ انت قوتيها دابا. ما كتعرفيهاش شي يقول. ناري يا خويا، الشي هادي والشينوي، هاد جوج ماركات هادو راه top. فاش ما بغيتيهم هادو، حرب، قتال، نصب، سرقه، فاش ما بغيتيهم معاك. ولكن شي هادو والله اخويا الا كيكونوا حنان. انا نقولها لك، الشينوي حيدو، ما عندي ما بحال هاد النوع ديال هادي كيكونوا حنان، والله اخويا الا كيكونوا حنان. انا كنعرفهم على قرب، انا كنعرفهم وعندي عشيراتي، فهمتيني، عن قرب. بحال هاد النوع هذا كيكونوا ظريفات مساكنه، وجاهم ما معاونهمش، ماشي وجاهم ما معاونهمش، هما كيخليو وجاهم بحال هكاك، ملي كيما ديو ليا الحجبان، فهمتيني، بيجامه مزيره وهداك الشيء، هما كيخليو راسهم بحال. تقدر تبدل راسها براسها. ويلي اختي ما كتعرفي دير بحال ال connexion ملي كتهرب لك كتبقى تدور. انا عمرك عيطت لها برنسيسه، عيطت لها ايمان، حنا les fans ديالها كنعرفوا برنسيسه، les fans ديالها حنا كنعرفوا برنسيسه. ما تجيش معنا الهضرة، ما تقول لها حتى كلمة اخرى، حنا كنعرفوها برنسيسه. سالينا غصبا عن انفك الطوب اللي واقف افر دقيق. ويلي حاج شو كي كدير عينيها، شوف العين اللي من هنا، افر دقيق. القباحه هذيك كتقول لك انايا راه مقعوده. من على الشيطان، يا ويلي على رويبعه ديال الام، يا ويلي خلينا ندبروا على ديك الطوبه في الشدك. تبني ندبروا لينا على فيونا منين؟ جاية بغات تقاتل هذيك عروسه، هذيك خصها ماشي عروسه، هذيك خاصها سيف ودراكه، هذيك باغا تناتف وباغا تقاتل وباغا. جيبوها ليا، نسات ما قالتهاش، تقول جيبوها ليا، هادو كيحبوا المطايفات. شوفي يا الحبيبة، عرفتي الطنجاويات التاويل والنقا النقا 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 النقا. النقا فين ما مشيتي كاين في المغربيات، باش نكون معاك واقعي، او اياك تقولي لي هكا ولا هكا. هادشي العروبية ديال المغاربة، فين ما مشيتي للجديده، فين ما مشيتي للدكاله، مشيتي للعونات، مشيتي للفقيه بن صالح، مشيتي للتاونات، التحية لهاد الناس كاملين. ديما نلقى المغربيات نقيات عامة، باش نكونوا واضحين، عامة كما كانت حتى هذيك الطوبه اللي قلتي انت مضاربة معاها حتى هي نقية، راه هما القلب اللي ما عندنا ما نقيش، اما النقا راه كاين. النقا من نقاوات التيد، حنا المغرب كامل عارفينها، عارفين الشماليات النقا والتاويل واللبس، حنا كاملين المغرب كامل، ولكن انت قلتيها عرفتها، لا كامل كامل ما كاينش الشماليات ولا البيضاويات للشيوم يهرب لك، الرباطيات للشيوم يتخطف لك، انا نقول لك الطنجاويات تما للشيوم يتخطف لك، هذاك الشيء سواسية. الشماليات معروفين، ما غتجيش تي طوبة ملي فقت الشدق، ما كان من الملامح ما باينينش، كلشي فيك ظلمه، اش كديريها عاد كتشوفوا سنانك بيضين. لا ولا ما تبقايش تدخلي في الاهانات الغير انسانيه. توك توك هنينا، توك توك هنينا، الله يحفظك سالينا. لاش هاد الفيديو عجبك ورك على هذيك j'aime ودير commentaire وتابونا في ال chaîne، الله يا امك سالات هاد الحصة.